جهاد من بي سي اي، تحديدا فرع صوفيا فيلج، واليوم راح احكي لكم عن الشاومي روبوت فاكيوم اس 40 سي الجديده. حل مثالي للبيوت اللي بدها تنظيف يومي بس بدون اي تعب. قوه شفط بتوصل لكم لغايه 5000 باسكال، وهي قوه جدا كافيه عشان تشيل لكم بقايا اوساخ، رمل، فتافيت والغبار بجميع انواعه. بطاريه كبيره بسعه 2600 ملي امبير عشان تعمل لكم البيت كامل مهما كانت مساحته بمره واحده بدون ما تضلها تروح وترجع عشان تشحن. موجود فيها نظام ال LDS عشان تعمل لك خريطة كاملة للبيت، فرح تمشي عندك بمسارات منظمة بدون ما تخبط بالأثاث تخرب لك الدنيا. كانت ب 229 دينار، اليوم مع اوفرات البلاك فرايدي صارت بس ب 179 دينار. شو بتستنوا؟ هينا موجودين بفرعنا بالصوفية فيلج، لا تنسوا تزورونا عشان تاخذوا هذا الأوفر.